صاحبي راك خارج اليوم، سلم لي على الحرية وديك الخاينة احكي لي ليمون. لا سولتك عليا قول لها ولا مجنون، يا اختي سباب انتيا ولا يخمم راه مضيوم. نار وشاعلة ومر القرية ويلا مت في هاد السيلون، زور امي صبري شوية فهمها وليدك مظلوم. سباب وديك الجنية تقت بيها خلتني مصدوم، وكوالتني ألف كيا كل ليلة يا راقد مغبون. من نسيتها ما درت مزية صونيت ليها في التليفون، واش قلبك نساني قالت لي ما عرفتكش شكون. تما بكيت وتقال لساني سيري يا اختي تاشي ما يدوم،